الإدارة ما تحبش تأشر على المراسلات. حنا نخبركم أنه الإدارة منذ سنتين وهي تأشر على كل مراسلات الأستاذة. في الاتجاه المعاكس ما تأشر حتى على ورقة تاع الإدارة، مركزية ولا محلية ولا تاع المستشفى، كانت ترفض التأشير، تبلغ حنا نأشر واجب تاعنا إداري، لكن هي ما تأشرش. في الآونة الأخيرة ولينا نعملوا بالمثل، ما نأشرش على المراسلات تاعها، لأنه كانت هناك نية مبيتة ولا.